كواغطي خليتهم داخل، lunettes تاعي خليتهم داخل parce que كنت نعمر في كواغط، كلش لداخل. شوف الغاشي كل في الجهة هذه اللي من هنايا بلوكاو كلش. انا كل ما يركزش عندي الكواغط تاعي لداخل و lunettes ثاني روحت. صراحة بالك ضربني البرد، كي ضربني البرد انا كيما هكا نعواج ملي ما قدرش نمشي. راح كش ما نلقى قهوة هاك نقعد فيها، نروح نشرب قهوة نسخن شوية ونشوف. je pense pas affaire كبيرة، كاين فيها غير la police، ما كانش فيها les pompiers ولا حاجة. donc soit بالكش alerte تاع بومبا ولا ما بليش كش دخل واحد هكا دار الفوضى لداخل. المهم بعدو الناس بزاف، جات même la BAC et tout. لا شوفوا كي البرد كيما هكا ما نقدرش نمشي نتعوج. même قهوة هنايا قدام هكا ما كانش، خاصني نمشي loin. لا اله الا الله محمد رسول الله. قال لك عري راسك وجرب ساعدك ولا كيف يقولوها. راني مش قاعدة نتمسخر معاكم ولا حاجة، راني نهضر معاكم من نيتي. سمعوا مليح شو حنقول لكم. المهم شوفوا انا la pièce d'identité تاعي فضت لي، donc je suis obligée نعاود la pièce d'identité. Bon نوا دوك نحكي لكم après، يعني ما نشوفش بيه مليح، mais bon ça dépend un petit peu. Bonjour سميرة. المهم بنات راك نحكي لك. J'avais rendez-vous à 8h30. Bon. Déjà, رحت à l'avance. أنا je crois 7h moins quart ولا un truc comme ça. خرجت بكري من هنايا. Bon, علاه خرجت بكري من هنا؟ Parce que Grenoble c'est grand كاع بالكم بنات. La mairie بعيد عليا، خاصني je change de bus et je change de tram et tout ça، فهمتوا؟ Donc c'est pour ça رحت بكري. وصلت déjà قدام la mairie، لقيتها c'était fermé. La mairie تحل à 8h. Bon jusqu'à là راك فهمتوا l'histoire. Bon c'était moins 10. بقيت حليت انايا واحد ال live هكا وبقيت نهضر مع البنات. انا حسي mieux بقيت نهضر مع البنات. Oh voilà قلت لهم، وانا نحكي لهم قلت لهم راني رايحة عندي rendez-vous tout ça، je ferme mes papiers tout ça، ça va ça va. قال لي قدام commissariat، قلت لهم لا مش قدام ال commissariat، يعني قدام la mairie. المهم البنات من بعد حلت la mairie دخلنا، قلت لها voilà j'ai rendez-vous à 8h30. قالت لي je peux pas نعطيك un ticket maintenant، نعطيلك un ticket à 8h20. قلت لها oui pas de souci. بقيت قاعدة نستنى ديك 8h20. رحت ال bureau tout، عطاتني قالت لي fais-moi rappeler ton nom، عطيته لها. Après عطاتني un ticket. بدينا bon عيطولي، رحت جات المراة داك وين دخلت كلش. Oui madame, oui je veux faire le renouvellement تاع ma pièce d'identité. قالت لي oui. Bon عطاتني واحد document. Bon وليت نعمر في الكواغط هذيك. ومن بعد البنات donne-moi tes papiers، عطيتها les papiers، خدات من عندي. قلت لكم هذيك النهار j'ai fait des photos، enfin الوراقي عمرت كلش. المهم قاعدين نهضروا كيما هكا، سنيت j'ai tout rempli من البنات. النواظر تاعي هذوك الاخرين البنات انا كنت نعمر بهم في الوراقي، كتبت كيما هكا وعمرت الوراقي وحطيتهم قدامي وقاعدة نستنى. قلت لي حطي يدك في l'appareil هذيك، تحطوا يدكم هنا البنات على البصمات تاعكم، ومن بعد نسمعوا حنايا نسمعوا l'alarme البنات، l'alarme في la mairie. يعني فيلميت شوية. تن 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 تن. هاي ونشوف الناس كل تجري، قال لك خرجوا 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 خرجوا. الوراقي تاعي نسيتهم. شوفوا البنات، كواغ تاعي كل تميتك، la pièce d'identité تاعي تميتك، passeport تميتك، même les lunettes تاعي خليتهم تميتك. خرجونا نجريو. Bon، l'alarme c'est quoi؟ حنا قلنا كاين واحد incendie، كاين بالك حريق ولا حاجة كيما هكا، mais الخدامة خرجوا من الباب هذاك اللورا، وحنا الغاشي حنايا خرجونا من الجهة هذه من هنايا، فهمت؟ ومن بعد جابوا هذيك اللصقه تاعهم هذيك ولصقوها كاملة وقالوا لنا وخروا بعيد، خلا من هي خلا. وخرنا البنات وبقينا قاعدين نستناو. شفنا غير البوليسي، غير les voitures تاع la police. ومن بعد شفت la BAC جات بنات، mais les pompiers ولا حاجة ما جاوش. كاينه حاجة qui va pas، كاينه حاجة qui va pas، ما علاباليش، alerte تاع بومبا ولا واحد ça va pas مخروط في الراس تاعو دخل بكاش حاجة تميتك ولا الله اعلم. En tout cas كاينه حاجة كيما هكا. بقيت نستنى واحد الساعة ونص، واحد الساعة ونص قدام la mairie تميتك. بقينا كل قاعدين نستناو، كاع كاينين كل اللي خلاو كواغ تاعهم، واحد خلا livret de famille، واحد خلا je sais pas quoi، الناس كل خرج كيما كاك. سنينا سنينا صحيح واحد الساعة ونص. البنات، انا عندي problème de santé، كي يكون البرد يضربني البرد نعواج من رجلي، ما نقدرش نمشي. دخلت للدار تاعي لهنايا، et s'il vous plaît جيبوا لي même النواظر تاعي برك. قالك non، on peut pas. Je sais pas كيفاه تفرا، واش راح يصرا في la mairie هذيك، وقتها نروح نجيب الكواغ تاعي. انا نزيد نولي العشية على سعدي وعدي. Moi qu'est-ce qui me dérange moi vraiment هو mes lunettes، mes lunettes. بقيت بلا lunettes، بلا كوارت، بلا rien du tout. Bon، الكوارت ماهمش راح يروحوا في la mairie، même يروحوا يخدموا لي واحد اخرين، mais lunettes تاعي. Donc بقيت بلا lunettes، voilà. لقيت هادما في الدار نديباني بيهم باش نشوف هكا. خاصك زواج ترتاحي. علاه خويا حدير غمه انا على روحي؟ واش دخل الزواج في الحاجة اللي قاعدين نهضروا هنايا؟ سلام سلام كل البنات، j'espère que vous allez bien. انت اللي خاصك زوجه باش ترتاح، je crois، parce que انت tellement عندك problèmes بزاف في حياتك، خاصك كشما تلقى واحد هكا تصرف عليك ولا حاجه، parce que انت ماكش لاقي مسكين. اما انا مرتاحة بلا زواج انايا. Bon، عندي des problèmes، عندي des problèmes كيما الناس كلها، ça arrive. انا ما كنتش وحدي في la mairie، كانوا بزاف. Donc انا عندي لي النواظر de vue هادوما نشوف بيه من بعيد، y a pas de souci. هكا ما نشوفش، نشوف من بعيد خلاص، mais de près هكا je peux pas، ça me fait trop mal aux yeux، ما نقدرش. انا يا اخي قلت لكم رحت ورا البارحين، قلت لكم رحت باش نخدم النواظر تاعي. Heureusement عندي les montures. طلبوا لي 180، يعني مازال ما جبتهمش البنات. عندي la mutuelle، OK oui، mais قالوا لي تخلصي من بعد la mutuelle ترومبورسي لك، mais la mutuelle elle va pas rembourser tout. استنى، يصوروا les papiers باش نعطي لكم. ما تشوفوش انا ما درت ménage ني والو، خرجت الصباح بكري البنات parce que صاحبي كواغط. لا، هادما النواظر تاعي اللي درتها المرة اللي فاتت. استناو البنات، ما نشوف والو. شحال نعطيك من باش ما نعدش الجسم تاعي، c'est tout. ها بنات، ها نديرو capture d'écran. ما نشوفش البنات، ما نشوفش باش 172 اورو، 216. 216, oui, 216. Plus 37 euros, 172, 9. Total. زعما يخلصوا معايا هيك وهيك. Total اللي حنخلص من جيبي 175 euros. Total اللي حنخلص من جيبي 175 euros, c'est ça là. Parce que la sécurité sociale ولا mutuelle خلصوا معايا حاجه وانا حنخلص من جيبي 175 euros. Voilà. ربي يفرج ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. Voilà وصل عليه. Donc نستنى شوية هكا البنات. جيت نمشي عوجه عوجه parce que انا عندي problème تاع le dos تاعي، كي يقيسني البرد ça y est نولي نمشي عوجه، فهمتي؟ Voilà ما قدرتش. الناس كل روحوا، ما واحد ما قدر يقعد تميتك. Liberta, je m'excuse pour hier. Tu es venu dans mon live. Ça m'a fait énormément plaisir. Non mais Liberta, c'est rien ma chérie. Oh, j'étais pressée. أنا عديت باك شفت live تاعك، كتبت message vite fait, après je suis partie. Mais j'ai pas été à côté de... Mais c'est pas grave ma chérie, c'est pas grave. ديما كي نشوف هكا، كي تكون live هكا ونشوف ال live تاع البنات ولا تاع الدراري، ندخل نقول لهم سلام سلام. Après جلالي ça va ولا ça va، un petit coucou هكا ونعدي vite fait البنات. Des fois نقعد نتوان شوية، des fois نعدي.